واخا انت حيدة تبارك الله ربيطه. ربيطه هنا. هادو كان تبارك الله ضربت الشتا من هذاك النهار ما نعرف ندير. اي والله يرحمنا يا ربي، يا ربي، يا ربي ترحمنا يا الحبيب. المساكن كنعيشو بها. دابا خالتي غادي نخليك تحيدي السلك ونغسلوها من بعد البقوله ونقطعوها ان شاء الله. حتى هي خالتي تشرميها لنا على العواد. حتى هي غادي نطيبها على العواد ونشرموها على العواد. صافي. العواد اللي كاينين اللوز غا محطوطين. صافي. وحنا نطيبو الطياب البلدي. بلدي 100%. 100%. نمشي نشوف سميرة كتقرص الخبز. ايوا سيدي شوفي هكا. سميرة بديتي تقرصي في الخبز. سميرة عجنات الخبز وخلاتها تخمر. صراحة كتجي عجينتها مطلوقة. ياك سميرة كتجيك خفيفة بحال السفنج تقريبا. المهم هاد الغدا يكون زوين احسن من الفطور. لا. وغادي نخبزوها في العواد. هاد الخبيزه هذا نخبزوها في العواد. صافي جبتي البقوله عييتي. ما كنقدرش نحل. والله الا عيات. يلا. كانت سميرة عجينه مفشفشه. شتي كان دابا مازال ما فطرنا كدرنا السفنج. ها؟ حميضه. هذيك الحميضه مع البقوله. نمشي نجيب هذيك الثومه ديال الخلا. اييه، هذيك كتجي فيها زينة. كتجي صراحة ريحتها كتجي زوينة فيها. دابا سميرة بدات تقرص. سميرة دارت لنا ما ناكلو من دابا 3 ايام. شحال درتي سميرة من خبز؟ غير يومين. شحال درتي من خبزه؟ يمكن شي 3 ولا 4. 3 ولا 4. درتي لنا 9 الخبزات تبارك الله وكبار. دابا سميرة هاد الخبز غير ضربي مع ما قرصيه مزيان حيت مع الفران كيطلع. البارح كان البارح درتو غليظ. خالتي هاي درت الخبز غليظ كيطلع. دابا خالتي كتسخني لنا الفران. كنسخن الفران باش نطيب. دابا يلاه لحتي فيه العواد. عندي عاد غادي نسخنو دابا. نسخن عاد نطيبو. صافي صافي. دابا خالتي كتحركي باش تسدي عليه. ايوا كنحرك باش نسد عليه. في مرة. دابا شنو الميزة ديال هاد الفران؟ غتسدي عليه غيطيب من التحت ومن الفوق. أييه. لا، ما هو تقلبيه. كاين اللي كطيب من التحت، كاين اللي ما كطيبش. ولكن زعما كيعاون. اييه. بحال دابا انت هي بدات كت ها هي بدات كتحمر. درتي خالتي البصيله. انا درت بصله وثومه. اييه. دائما البصله هكا كتكون من التحت. اييه، وبزاف خالتي اللي غيتسائل غيقول قطعتيها غليظه. الغليظة احسن من الرقيقه. حيت دابا غنديرو طويجين ما ولكن ما كانت هكا الغليظة احسن من الرقيقه، كطيب. وإلا بغيتي تحمريها كديريها هكا كطيب، كتبان كتهبى. تحت، اي تحت المغرف. وإلا بغيتي هكا هكا كطيب. حنا غادي نخضروه باللفت وخيزو، غادي اييه ان نديروهم شاء الله. أو طويجين عادي. أي ديري دابا العطريه خالتي. هادي شنو عندك تما في مليحة. العطريه؟ هادي مليحه. مليحه. أنا هي سكينجبير. هي معايا فيه. صافي، يعطيك الرضا. ها الخرقوم، ها البزار. اييه. انا بعدا كتجيني هاد الغليظة هكا، وجربوها نتوما، احسن من هذيك الرقيقة بزاف. تبقى باينة شوية في الطويجين. كتبقى باينه، ومنين اللي بغى عاود يديرها محمرة يزول اللحم وكيديرها غير هكا كطيب. كتغمر، اييه. كتغمر. شفتك خالتي ما درتيش الزيت مور العطريه. حتى كيطيب اللحم شوية باش كطيب، باش العطريه كتدخل في اللحم. ملي كتندار الزيت ما كيشربش اللحم العطريه ديالو. اييه بصح. كنصفو هكا حتى كيغلى شي جوج غليات ولا ثلاثه. حتى كتدخل العطريه ديالو فيه. مزيان، كتخلو كتشرب. العطرية، عاد كندير الزيت. اييه. وجربوها بناتي اللي مازالين صغار. بصح هاد الفكرة انا ما كنتش عارفاها والله. مازالين صغار يتعلموها. دابا ديري خالتي ربيطه المعدنوس ديالك. هاد المعدنوس غادي نقطعو ونديرو في الطرف. اييه. هكا. غديري ربيطه. ربيطه. ومنين غادي طيب اللحيمه غادي نرميو عليها شوية ديال الخيزو واللفت. اييه. غادي نشاركهم هاد النهار. الصراحة كيتواتاو هما، كيتواتاو. أييه. هذيك الساعة عاد نقطع شوية د القزبور، شوية د المطيشه نرميه عليهم. اييه، هما طيشه محكوكه وتلوحيها عليهم. وبالنسبة خالتي، هاد الصراحة الله كاين اللي بحال دابا انت غديري لنا هاد الماعون اللي كيقولوا لها ماعون. ياك الماعون هذا كنقولوا الماعون. كتقولوا الماعون. كنقولوا طاوه وصافي. ما نعرف. طاجين، قدره. اي القدره. دابا هاد القدرة كتكون، دابا هادي حنا عندنا ديال الكانون. ولكن خالتي ديما كتكون موسخه بالحمام اللي كنسالي الطياب. كنطيب بها ملي كنبغي نمشي بحالي للمدينه. كندير لها التراب. التراب فازك هكا كنحكوه بالتراب. كيزول لها من الحموم كاع، ما يبقاش ما كتبقاش بصح. انا قصها ما كتبقاش الحموم، وكنغسلها ونخليها لداخل. ما تيمكنليش نخليها بالحموم لداخل. تعمر لي كاع كلشي. كنغسلها ونخليها، عاود ملي كنجيو لهنا عاود كنطيبها. يعني التراب كيحيد لها كلشي داك التراب كيحيد الحموم. غير من برا. داخل من بعد ملي كديريها التراب كتغسليها عادي. دابا خالتي غنردو الحمى ديالنا. دابا غادي نردوها طيب. صافي دابا يغلى. تقدي خالتي بشي حجره من هنا ولا مزيان؟ نقدها بشي حجره. لا مزيان من هنا. فين خصو يتقاد تهز بالحجره حتى من هنا؟ لا هادي باش ما توليش الماء لهنا. ياك؟ اي صح. غادي نزيد لها شوية د الماء. دابا هو الطواجين ديالنا كي نزيد لها شوية د الماء قليل. اييه غادي تزيد خالتي الماء وغادي يطيب على خاطرو. ياك خديجة زوين الطاجين؟ زوين. يا صافي. هزوها. دابا زيدي عليهم مطيشه القزبر ومعدنوس قطعناهم. مطيشه قزبر. القزبر هذا قطعت المعدنوس درتو قبيلة ربيطه. اي انا راني مشادي تلفلي الهيت. ياك. حيت هي كتطلق الماء ولا زدنا لها الماء. ما نزيدوش دابا الماء. لا الا زدنا الماء غادي نضيعوها. ما كتشربش الماء بزاف. اللفت نفسها كتطلق الماء. ما كتشربش الماء. دقتي خالتي من الملحة؟ دقتها هي هذيك. ودابا البقوله ديالنا طابت ولا مازال؟ طابت. طابت. غتصاوبينا دابا الشرموله مع الدخان. ها دابا الشرموله ها طابت. هايلة. هايلة طابت. ايوا صافي دابا غنديرو لها الشرموله ديالها. شوفوا سميرة هاد النهار واش درت لنا التفشفيشه ولا والو. عا نقسمها لك. ها خبز كتجي من الداخل كي داير. ولا فران العواد عنده ميزة الصراحة الله. دابا خالتي غتحطي لنا. اييه. شتي دابا كي كيتسكسك راه حطيناه في الارض وباقي كيتسكسك. الله هايلة. زيد. يلا نقولوا بسم الله. بسم الله. ها المريقه ديالنا. بسم الله. دابا غادي نجلسو نتغداو ان شاء الله. خصكم تجربوا هاد الخضرة باش خيزو اللفت. اييه. دابا البنات اليوم كيديروا خيزو اللفت غير في الطعام. اييه. صافي الطعام ما يديروش خيزو اللفت. كاين كيقدر يكون يقدر. لا شي ما كاين غير البطاطا. وحده. دابا جربوا هكا الماكلة خفيفة. يا بسم الله.